السلام عليكم، شلونكم شباب؟ شو اخباركم؟ رجعتكم بالحلقة الثالثة من سلسلة تختيم ماينكرافت 100 يوم فقط. شباب، هاي الحلقة راح ننتقل من هذا المكان نروح على غير مكان، واعتقد يعني بالطريق اكيد راح اصادف شغلات حلوة وما راح اطول عليكم. يلا خلينا نبدي الحلقه. شباب، اول شي راح نضبط ال inventory مالتنا، ولو ما حاجة نضبط، بس خلي ال shield والصندوق. عندنا شي؟ لا. شباب، لميت كله خلف الكواليس، لميت الاغراض كله، بس اشيل هذول كم غراض لهنا، وها هي. سويت لي axe وسيف جداد مبور، يعني راح ينكسرون. كانوا نجيب هذا ونطلع. واشوف الطقوس شلونها، nice الجو مال طلعة. اقول الشي نضل بقي بيدنا الاحتياط. شباب، بيا مكان يعني رايكم نروح؟ ايش رايكم؟ بيا منطقة وبيا اتجاه؟ والله هاي المنطقة اعتقد هاي مال ال spawn، يمكن رسمنا بذاك المكان، وهاي المنطقة ما اعتقد راح، بس ايضا جليدية اعتقد. ورانا شفناه بالحلقة اللي راحت مبور، طلعنا فوق ورا وافترينا وجينا على البيت من ذاك الصفحة مثل ما تذكرون. فخلينا نروح من هاي الجهة ونشوف ايش راح يصادفنا بالطريق. اتمنى شغلات حلوة راح تصادفنا، ويلا خلينا نبدي. okay شباب، اول شي خلي هنا. هذا شنو؟ هسه مواردي ما احتاجها، مثلا ال bow، شنو قصدي، السهم، stick، العظام، ال axe هذا قديم ما اريده، pickaxe ما اريده، cobblestone ما اريد، snow ما اريد، صندوق بقي. هذولا بقي، هذولا صعدهم فوق بال inventory، وجيب لنا bow. ليش عندي bow؟ اثنيناتهم full، خليني ازت واحد. والابواب هذا شنو؟ ما اريدهم. من جو ثلاثة شباب؟ انا اللي اعرف يجون المفروض عندي اثنين، what. مهم، خشب بقي وقامت تثلج، خليني استعجل بسرعة اطلع من هذا المكان. هذا شباب الموارد ما يحتاج، زتيناها انلاصت. والله شباب راح تنلاص لوصة، احاول افلت باي طريقة. ويلي يابا، بس شوف ال skeleton مليان المكان، انه بهذا ال bow مالته ما حيلا bow يسمم. تعال استلم العذاب. اي هذا شنو؟ ورود، ورود بنص. لا لا لا، بس اقرا، بس خلينا نتفاهم، بس خلينا نتفاهم. okay، بحيرة هنا اعتقد. شنو طبيت بال skeleton؟ اوه، قرية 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 في مال. لا، هذا شنو؟ اعرفكم، تعرفوني. طب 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 طب، افتح الباب يا حبيبي. سد سد. ويلي يابا، شلون طفرت من عندهم؟ هذا القرية من احسن وقت جتينا. okay شباب، اعتقد هاي الحلقة راح تكون قصيرة، لان اكيد بسهولة راح ننقل المكان، يعني مال المكان الاساسي خلينا نقول. والحلقة الجاية ان شاء الله راح يكون بناء المنزل، يعني راح اجمع الموارد خلف الكواليس، واذا عجبكم قولوا لي حتى اجمع الموارد بنفس الوقت نبدي البيت بالحلقة الجاية، ويجوز همين بهاي الحلقة ايضا نجمع الموارد. وين السرير؟ خليني انام. سرير ما عندي؟ وين السرير؟ لا شباب، نسيته بذاك المكان. والله شباب ما ارجع هسه، ناخذ سرير جديد ونطلع. okay شباب، راح انتظر لما تصفى الدنيا، حتى راح اقص شباب لما تصير الدنيا زينة وعد ارجع لكم. المهم شباب، ما علينا، احنا نحاول نطلع برا. والله ماكو شي نقدر نشرد. اركض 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 على السريع، اركض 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 اركض، فوت بالبيت، فوت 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 لك فوت، سد الباب. اويلي يابا، شلون الحق؟ ما تسمع الصوت. ايش نقدر نسوي؟ ما نقدر نستفاد من obsidian. معقول نستفاد منه بشي؟ لا. ايش هاي التجارب الزفت اللي قاعد اسويها اني همين؟ اكلنا خلص. وين؟ ماكو جام هنا؟ شنو؟ والله ماكو جام. لا لا لا، والله ينتظرني برا، والله ينتظرني برا. شباب، ايش قد ظلوا هذا يخلص؟ 24 ثانية، والله كثير. كيف معقولة يعني بمقطع اول 5 دقائق بداية الفيديو قدرنا نوصل لهذا المكان؟ what؟ والله شباب، لو هيك اللعبة لو ما ترات. يعني تخيل بثواني قدرنا نجيب قرية جديدة، واعتقد قديمة هاي. لا والله جديدة مبور، شفت حظيرة، مزرعة قبل شوية هياتها. هي هنا اعتقد. شوف والله خلينا نكسر هاي البلوكة، بلكي ترى ما يطلع لنا شي. هناك شفت مزرعة على كل، والله هناك بذيك المنطقة، ولو ما يبين. اوه، هذا شنو قدامي؟ ولو ما يبين، ما مهم. دنيا ليل، حاول الاقي لي اي سرير او اي شي. شوية شوية. Oh my god، I'm dead. اهرب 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 اهرب. Oh my God، المكان مليان skeleton من هذولا. Okay، اكل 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 اكل. اهرب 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 اهرب. حاول فوت بهذا البيت باسرع وقت. فوت، سد الباب. اوه، صندوق اكو. نعم، زين. خلي اول شي بس خلي اكل. اريد سرير، انا اريد سرير شباب، ماكو. ليش؟ معقول هاي قرية متكونة؟ هذا شنو؟ What؟ هذا يمكن شو يسموه، شنطة اعتقد او شنو هذا؟ شلون افتحه؟ معقولة بال inventory؟ بيت. شلون؟ ايش ادوس يا حبيبي؟ اي دقمة ادوس؟ اي دقمة؟ شلون افتحه اصلا؟ What؟ قول هيك قبل مثلا اخلي بيه مواردي. احا، زين، شلون اطلع؟ هيجي. خلي يشيل بيها بعد الموارد اللي لا. ايه، خلي بيها هذا، خليه بيها بكاء. ليش ما يرهم؟ شلون؟ يلا، المهم خلي بيها ال iron، اعتقد راح تقبط. خلي بيها ال gold، وها هي قبطت. والله الناس خوش شنطة شباب، بوقت اجتنا. وش اكو بعد؟ تاج plate، يجيب يجوز استفاد من عنده. خليه بال inventory احتياطي، يعني اخاف chest plate ينكسر شي. Okay، وين بقية شو اسمه؟ احنا ما عندنا سرير اصلا يعني. Okay شباب، يصير الصبح وارجع لكم. Okay شباب، شوية افكت، رجعت للعبة، لقيت صار 7 ايام. يعني what؟ يعني رحت بس شربت مي ورجعت، يعني حرفيا what؟ دنيا فجر حاليا اعتقد، مو؟ Yep، دنيا فجر. نحاول نطلع، نودعكم. سد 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 الباب لك. ويلي يابا، شو والله. تعال تعال، ابلع. يلا علوب، يلا نستكشف القرية بأسرع وقت حتى نحاول نطلع من عندها. شغل قريب بيدنا، خاف يصادفنا اي شيء. هذا شنو هذا؟ What؟ والله باي شجرة شي شباب، خوفتني والله. على كل، زين، ليش ما اقدر اركض سريع؟ ليش؟ هذا عندي التأثير مال شو يسموه. على كل، ما علينا، احنا نكمل اللي غادي، بلكي نصادف اي شي. يعني قرية، يعني البيوت شي ما تكمل قرية. معقولة قرية ايش كبرها بيها بس بيت؟ لا والله هيان شباب، لا والله هيان. عبالي بس بيت، يعني القرية كلها. Okay، جيب السرير بوقتك. شيل هذا. ماكو شي هنا شباب. خلينا نفوت بهذا البيت، شوف ايش. Oh my God، والله خوفني هذا. ما نحتاجه هذا. عود من نخلي يجيب diamond اول شي وبعدين خلينا نسوي netherite. Okay، صندوق، nice. صمون، وبعد هذا بذور مال شو اسمه هذا، فجل او beetroot او ما ادري اصلا شو اسمه. ما علينا، هنا ماكو شي. هذا البيت ماكو شي ايضا. حاول نشوف البيوت، نرجع على المزرعة ذيك. ما نحتاج بشي هذا اعتقد، مو؟ لا، ما نحتاج بشي. هذا مو iron golem؟ لا، ده حق العقار مثل لون ال iron golem، قلت هذا مو iron golem، معقولة؟ Okay، صندوق الاخ من هذا، nice، بوقته جا. معقول نقدر نخلي داخل هذا؟ لا والله ما يصير. Snow ما احتاج، بس جيب البذور مال الفجل، يجوز ازرعه بعدين. صوت ما شنو كان؟ Okay، صندوق هنا. يا رب، هذا شنو؟ اعتقد خريطة هذا اللي يسموه يمي، يعني شو اسمه هذا، ما مهم، ما علينا بيه، بس اعتقد خريطة. هذا شنو يا شباب؟ Okay، خريطة مال مكان. Okay، زين، شنو فايدتها بعدين؟ والله ما ادري، بس خلينا نشيلها، يعني يجوز نستفاد منها بغير وقت. نروح، ما بقى بيوت شي؟ لا، ما بقى. نروح نلوت الحظيرة مال الفجل. او ال beetroot، او اعتقد اسمه beetroot شباب. Yep، beetroot يمكن. اخ، شلون شباب؟ بزون عنده شتاف؟ شنو هالبزون؟ والله العظيم. Okay، ما علينا، احنا نجمع الفجل. Okay، هسه نروح بهذا الاتجاه نكمل. Okay، صحراء، صحراء، وصلنا شباب، نقاط الصحراوية هاي. شوية جاني الامل، امل لو حنون. هي هي هي، نكاتي زفت. هذا شنو؟ What؟ بس لو عندي log log، بس لو عندي هذا مال zone، ال mod مال zone، mod shader او لا، شو اسمه، mod مال zoom، يسوي zoom للشغلات. Okay، ما بقى شي هنا، خلينا نكمل عدل. هو شباب يمكن ماكو هنا بعد ثلج، قل. Yep، قل قل. بر مزايا، يعني اشجار جت كثرة. اعتقد يمكن راح اخلص هذا المكان يعني مال الثلج biome. هذا شنو؟ يعني هذا يدل على قرية هنا. هذا ال pumpkin، اي pumpkin شباب، يمكن هاي قرية. Yep، قرية والله شباب. والنوب شباب شلون حظ، همينا خلصنا من الثلج، همينا حصلنا قريتين، يعني قريتين بطلعة واحدة. والله يابا زين. هذا شو يجوز نستفاد منه بعدين، ولو بسهولة ينصنع، بس تجيبه. ما جاني شي، ليش؟ يلا ما مشكلة، كمل طريقنا وماكو شي هنا. كل موت، ماكو شي جوا بعد. هذا شنو؟ بزون يمكن. Yep، لا، أرنب. Okay، نكمل طريقنا. والله شباب يعني حظ، عصفورين بحجر. طلعنا هاي بس على مود نطلع من المنطقة، صادفنا قريتين وطلعنا ايضا بنفس الوقت. Okay، شوف، والله ماكو شي. بابا مسوين عليش؟ Okay، صندوق. هذا يمكن بيت الحداد، بلكي طلع يطلع لنا شي بيه حظ يا رب. Oh my God. يلا المهم جبنا ال pickaxe، فيدنا، خليه هين، وها هي نطلع من المكان. خلينا ن loot هذول البيوت ونطلع من هالقرية، يعني ما اريد ابقى بيها صراحة. يا رب ماكو شي. نطلع من هذا، هذا شنو؟ نطلع من هذا البيت ونروح على اللي بعده. يا عبدو، شنو هذا؟ شاب بيت ناس جوا القاع مبني. Okay، هذا جيبوه، والخشب ما نحتاج بشي. جيب الخبز. اوه، potato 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 potato، هم زين والله شباب، لان potato حتى نزرعها ونستفاد منها. ليش ال lag؟ ال lag، الو؟ Lag حبيبي. ايش شباب، المهم لقينا potato على مود يعني نستفاد منها بغير شغلات. ليش ال lag يا حبيبي؟ Potato بعدهم زين. لا، خلي هذا هنا، جيب، خليه. بذور ما شنو هذول شباب؟ بذور ما شنو؟ ما مهم، ما اريد. اعتقد مال ال pumpkin او اليقطين الانجليزي، عشان كافيتني. يا حبيبي ليش ال lag؟ Okay، يجيب الصمون، والاشجار ما نحتاجهم بشي لان المكان اصلا مليان اشجار او خشب. صوت villager جاي يتاذى ويقتل. Iron golem والله راح اعوفهم بور، ما ناقص، لانه بجهاز ملقلق. يا حبيبي lag، شو مو عليه شباب؟ شنو السالفة؟ ايش قايضون؟ تسوى على هذا فحم، nice والله. لا والله ما تسوى. ايش اسوي بال شو اسمه اني؟ ايش خرب، والله خوفني كذب. وينه؟ كسر كسر هذا كله، كسره. جيب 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 يا حبيبي. ال lag شاف فاصل. اي فاصل شاف، فاصل ونواصل، لان شوي اللعبة جاي تقلج. راح اطلع من اللعبة. وشوي يعني انتظروني. okay شباب، رجعنا من الفاصل، خلص يعني ايش بعد. okay شباب، الجهاز برد. هسه تسالوني، اكثر الناس راح يقولون شلون تبرد جهاز؟ ما عندي مبرد جهاز شباب، حتى هاي واحد، واثنين يعني انا عندي split بس ما شغل مبر على مود الجودة مال الفيديو تطلع حلوه. هاي اثنين، وثلاثه، هسه راح تقولون شلون بردت الموبايل؟ اجيب كاسه مال ماي باردة واخليها على الشاشة مال الموبايل وهو يبرد من حاله عود. okay، هذا البيت يمكن ما شفناه شباب. شوف والله وخر، لا اعتقد شفناه، بس المهم نطلع، ما علينا. خلي انام هنا لما يجي الصبح على مود الامطار. مبر مزعج الشباب، ازعج شي بلعبة ماينكرافت هي الامطار. okay، وين كنا احنا؟ نطلع هيجي، yep، هيجي باي جهة كنا نمشي. okay، والله هنا خوش مكان، بس هذا يضوج. okay، skeleton. تعال، ابلع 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 ابلع. جيب الاسهم، خليني اكل، ولو صار عندنا كمية اكل يعني ممتازة نوعا ما. okay، wow، والله مكان حلو هنا. والله شباب هنا يعني يم القرويين جدا خوش مكان. اوه والله هاي المنطقة عدلة شباب، بس شيل هذا الرمل اللي هنا أنا والارضية ايضا نكسرها ونحولها dirt، لوز المكان يصير لوز اللوز. بس خلينا نشوف الصفحة الثانية ايش اكو. يعني شوف الصفحة الثانية شباب، يجوز الصفحة الثانية تطلع ايضا نفس الشي بس dirt، فاحسن لنا اكيد. okay، والصفحة الثانية همين رمل اعتقد، هم الصحراوي الصحراوي. okay، يطلع. والله خليني استكشف هنا شوية مبر. وانت هذا النوعية من dirt اكرهه كلش، ابد ما حلو. okay، ماكو شي مهم. لو مشينا المسافة بالقرية، يا قرية معودة، أنا قاعد أخلط. شنو هاي الشجرة؟ what؟ يمكن هذا الأخشب، شو اسمه؟ لحظة، خشب ال oak log. شنو هذا oak log؟ شنو هذا الخشب؟ اعتقد هذا، oh my god شباب، تعرفون شنو معنات هذا؟ يا هذا ال dirt يعني جواتنا حاليا اكو فرد كهف، يعني ماكو منه اثنين. شباب خلي تكسر الشجرة، ناخذ الشتلات مالتها، مبين عليه يعني شجرة حلوة، نحاول نزرعها بصف البيت من اللي راح نسوي ان شاء الله. شباب نحفظ الاحداثيات. okay، ما حد راح screen بالتصوير موجود. شنو هذا الجاني؟ هذا شنو؟ okay، خلينا ننتظر هي تتحلل على ما نشوف، نفتر بالمنطقة، شوف ايش اكو ايش ماكو. يقولون نلقي نظرة من المكان، يعني على المكان من فوق او لا. والله ما تستاهل المكان برو، اصلا dirt و ما حلو، مستحيل اعيش بهذا المكان انا همين. okay، والله شباب هاي الاشجار متواجدة بكثرة بهاي المنطقة. لا، مو بال pickaxe يا حبيبي، مو بال pickaxe. شباب انا ما قمت اخربط باللعبة. okay، ما بقى شي، معقولة؟ لا، هنا. okay، جيب هاي خشباية هنا بعد حتى تتحلل الشجرة بالكامل. بعد شباب هاي الشجرة خشبها infinity يمكن. بس إيه هذا؟ شنو هذا؟ ليش هالشكل؟ خلينا نحاول نكسره، يمكن يطلع بداخله اي شي. ما اتوقع شي، بس ليش هالشكل هذا شباب؟ اللي يعرف خلي يكتب لي السبب بالتعليقات. كل ما علينا احنا. okay، خروف اسود ما اريدك. خلينا نرجع على الشجرة، على ذيك الشجرة اول وحدة اللي كسرناها. شوف اذا تحلل اوراق مالته، يعني اذا زدت لنا شتلات nice يعني. بس اتوقع هاي الشتلة اللي جتني اول شي اللي استغربت من شكلها. okay، هذا ستيكات، يمكن هاي شتلته شباب. نزت الاسهم ما نحتاجهم، وهذا ما نريده يا حبيبي، هذا ما اريده قلت لا. يلا، شموع ايضا ما نحتاجها اعتقد. جيب الستيكات. هذا شباب، خلينا نرجع لمكاننا. okay، خلينا نطلع من هنا. شنو هذا؟ كشفت شي شباب. okay، ماكو شي، بس يلا ما ادري، صار لي واس، يعني اريد افتر بهاي المنطقة استكشفها بعد حتى اعرف ايش بيها. واذا ضيع لا تخاف شباب، يعني بالتصوير موجود، نقدر نطلع التصوير. يعني طلعت، ويلي يابا، هذا شنو؟ زين ما وقعت هنا. okay، وقلنا المكان اللي ما مبين عليه ابد. هذا شنو؟ احا، وكذول الكلابان يخوفوني، انه بنت fox شو يسوون بيك؟ ما علي يا dead، ما علي. ناخذنا واحد؟ لا والله، ما شو اسوي، اصلا ما عندنا عظام، ما عندي عظام حتى اخذ لي واحد. ليش؟ ولو انا زدت العظام دائما، يعني عليش اخذ واحد؟ هذا واحد واثنين ايضا ماكو منه فايدة، ايش راح اسوي بيه؟ يعني راح يقعد قدام البيت ومجرد مساحة. okay شباب، ما راح اطول، خليني ارجع على ذاك المكان ونشوف البيت شلون يعني راح يكون بيها طريقة ونختم. حلقة صار طولها تقريبا 30 دقيقة شباب، طبعا صار 30 دقيقة انا قاعد اصور حاليا. بالمونتاج اعتقد راح يصير طول الحلقة تقريبا 20 او اقل، 19 هيك شي. لا والله اقل، اقل اكيد، يعني 15 دقيقة او ربع ساعة هيك شي، تقدرون تقولون هيك شي. خليني ارجع على المكان البداية او هذا اللي عجبنا. okay، what؟ بوابة nether. okay، افتح الصندوق يا رب. شغلات ما مفيدة، بس يلا جيبهم. بس هذا ما اريده بعد بعد بعد. خليني اخلي مواردي بالهذا، خلي كل شي ما اريد، كله خليه. okay، خلي سرير هين، لا سرير ما يصير. obsidian بلوكات اي شي، وجيب لنا واحد واثنين وثلاثة. ال obsidian نجيبه، اعتقد نحتاج بشغلات او اي مكان. جيب هذا. okay، البوابة بعد ما بيها شي مفيد. ال gold وين؟ ال gold، gold شباب وينه؟ لا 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 والله ارتقع باللافا. okay، خليني ارجع على المكان اللي كنا بيه بالبداية. صار ساعة اقول خليني ارجع خليني ارجع، كل شوية اجي السالفة. okay، او شباب، المهم هذا المكان ما اعرف، اعتقد لو هنا لو يجوا. شو تقولون يجوا نسوي؟ يا شوف، يا الحلقه الجايه ان شاء الله. يا هذا كله راح، يعني هاي الطبقه راح نشيلها كلياتها، يعني من هنا للاخير، ونحاول نجمع يعني لهنا، ونحاول نجمع لنا كميه يعني نوعا ما جيده من ال dirt، حتى هاي الارضيه ايضا اعتقد راح اكسرها ونخلي مكانها ال dirt، او نخليها. اكتبوا لنا رايكم بالحلقه الجايه، نخلي هاي الارضيه او نشيلها ونخلي مكانها dirt. وما راح اطول عليكم، يلا نختم شباب هنا. يلا بهاي المنطقة راح اختم شباب، ما راح اطول عليكم. وخروف اسود. okay، المهم شباب، ما راح اطول عليكم، وهنا وصلنا لنهاية الحلقة. واللي عجبته الحلقة خليه يضغط like، واللي ما مشترك بالقناة خليه يشترك، لان شغلات حلوة منتظرتكم. نسيت اقول لكم على شغلة شباب، شنو رايكم انه هاي القناة الثانية راح احط رابطها بالوصف ايضا، قناة الانستغرام، انه تخلون يعني ننشر بيها شغلات يعني منوعة، مثل العاب، السلاسل مال الالعاب نسوي بيها مثلا كل يومية فيديو او كل يومين فيديو نفس الماينكرافت حاليا يعني، وننشر كل جمعة الساعة 2 الظهر توقيت بيتنا memes، يعني الساعة 2 الظهر توقيت بيتنا memes كل اسبوع يوم جمعة. okay شباب، ما راح اطول عليكم، ومع السلامة.